هنعمل بطاطس اقتصادية. يعني ايه بطاطس اقتصادية؟ يعني احنا هنروح السوق وننقي البطاطس الصغيرة خالص، بتبقى مفروزة في الاسواق كده، دي مثلا ب 10 جنيه ودي ب 3 جنيه ودي ب 7 جنيه ودي ب 12 جنيه والحاجات دي كلها. فهنروح ننقي شوية بطاطس صغيرين كده حلوين، وهما دول اللي هنستخدمهم. بطاطس انصاص او بطاطس صغيرة وهتتقطع معانا انصاص وتتنضف كويس بالقشر بتاعها وهتتسلق. وبعد ما تتسلق هنبدأ ان احنا نتبلها وندخلها على فين؟ على الفرن بتاعنا تستوي مع نفسها خالص. يلا بينا نشوف احنا هنعمل ايه. او البطاطس بتاعتنا عباره عن ايه؟ بطاطس مسلوقه صغيره متقطعه انصاص، وحبه توم فريش، حبه توم فريش، تمام الكلام، ومعلقتين او 3 معالق كبار زيت او 4 معالق كبار زيت، ما يجراش اي حاجه خالص، ده كله شغال. نقدر نزود الزيت على قد ما نقدر او نقلله سرعه على قد ما نقدر او زي ما احنا عايزين، ما يجراش اي حاجه. معلقه كبيره توم باودر، ومعلقه كبيره بصل باودر، معلقه كبيره بودره كاري وبابريكا وفلفل اسود والملح طبعا بتاعنا، تمام يا جماعه. دي كل المقادير بتاعتنا. اللي احنا هنعمله فيها ببساطه قوي، هجيب عندي بس جلافزات عشان انا هقلب بايدي، وهجيب كمان البلانشه اهي عشان اهرس فصين التوم، وانزل بس دي تمام يا جماعه. امين. يلا بينا. هجيب عندي السكينه واخد اول حاجه فصين التوم اهرسهم هرسه كويسه قوي. احط دي بس هنا كده واهرس التوم بتاعنا هرسه حلوه تمام كده زي الفل. انا عايز اتبل بس البطاطس يبقى النكهه بتاعتها كويسه او الطعم بتاعها كويس وفي نفس الوقت مفحفح، تمام يا جماعه اهو. يلا بينا. خد التوم ده على طول على البطاطس بالشكل ده، خدوا معانا التوابل الباقيه اهي، التوم والبصل والبابريكا والكاري، خلاص كل ده على البطاطس بتاعتنا ببساطة شديدة اهي. ونجيبش معانا شوية من الملح والفلفل الاسود ونديها ملح. خلاص اهو البطاطس بتاعتي جاهزة ان انا اعمل فيها ايه؟ جاهزة اني احطها على الصاج وادخلها معانا على فين؟ على الفرن. ادي الصاج بتاعنا اهو والريحة بتاعتها فحفحت، وابدأ اعمل فيها ايه؟ اخدها هنا على الصاج بتاعنا واديها فردة عشان نعمل فيها ايه؟ ندخلها على طول على الفرن بتاعنا اهي. خلاص اهو تدخل الفرن تاخد معانا لون حلو كده في الفرن وتطلع على طول، كاني بحمرها كده جوه الفرن. ريحه التوابل اللي اتحطت فيها حلوه قوي وريحتها مفحفحه جدا. هنقولها مره تاني بسرعه علشان خاطر الناس اللي ما سمعوهاش. بطاطس صغيره، احنا قلنا انها اسمها بطاطس اقتصاديه علشان بنجيبها من السوق صغيره، بننضفها بالقشر بتاعها عادي خالص، وبعد كده بتتغسل غسله كويسه قوي وتتقطع نصين، تتسلق 3/4 سلقه، وبتتبل بالملح والفلفل الاسود وبصل وتوم وكاري باودر وبابريكا، كل ده بيتقلب مع بعضيه والفلفل الاسود مع الملح، وبعد كده بتتقلب تقليبه حلوه زي ما انتم شفتوا، وبنحطها على صاج، وبعد ما نحطها على صاج ندخلها على فين؟ على الفرن. معاها 3 أو 4 معالق زيت كده حلوين علشان الزيت يخليها تعمل معانا ايه؟ تاخد لون حلو كده من فوق، وكاننا بنقليها بس بزيت خفيف مش تقيل، يعني حاجه تبقى صحيه. نسيبها في الفرن على مهلها لغايه ما تعمل معانا ايه؟ تستوي تسويه حلوه كده جميله وتطلع معانا زي الفل. هنزل هنا بالبطاطس بتاعتنا اهي. ادي بطاطس. يلا يا جميله. عايز اقول لكم البطاطس دي طعمها حلو قوي وريحتها مفحفحه جميله